الزوج قال لها بالحرف اخرجي من الشقة حالا، دي شقتي وانا حر. بس هل فعلا من حقه يطردها؟ وهل القانون بيقف يتفرج؟ ركز معايا، لان في حالات الطرد بيتحول من خلاف زوجي لجنحة يعاقب عليها القانون. في مصر القانون بيحمي الزوجة من الطرد من مسكن الزوجية في حالات واضحة وصريحة، أهمها لو كانت الزوجة ما زالت في ذمة الزوج، يعني لسه ما حصلش طلاق، أو لو حصل طلاق لكنها لسه في فترة العدة، أو لو الزوجة هي الحاضنة وفي أطفال قصة. في الحالات دي القانون بيعتبر المسكن حق ليها، وأي محاولة لطردها بالقوة تعتبر جريمة اسمها جريمة دخول عقار في حيازة الغير، معاقب عليها بنص المادة 369 من قانون العقوبات. يعني الموضوع بيتحول لواقعة جنائية مش مجرد خلاف أسري. طيب لو الزوج طردها فعلا تعمل إيه؟ هتتوجه لأقرب قسم شرطة وتعمل محضر، وهيتم عرضه على النيابة العامة، وهيصدر قرار من النيابة العامة بتمكينها من مسكن الزوجية. بعد النيابة العامة ما هتتحقق من إن الزوجة كانت مقيمة فعليا في المسكن، وإن موجود أولاد، أو أنها ما زالت في فترة العدة. طيب هل في حالات يقدر الزوج يطردها فيها؟ أيوة فيه، لكن بشروط. لازم يرفع الأول دعوى قضائية وياخد حكم قضائي بالطرد نهائي، ويتم تنفيذه بالقوة الجبرية مش بإيده. تيجي تعرف الحالات دي زي إيه؟ زي لو صدر حكم نهائي بالنشوز وأصبحت الزوجة ناشز، أو انتهت العدة وما كانش فيه أطفال، أو لو وفر الزوج مسكن بديل مناسب. المهم مسكن الزوجية مش ملكية، ده حق إقامة محمي بالقانون في حالات معينة. ولو حد طردك منه غصب ما تسكتيش، النيابة هتنصفك والمحكمة هترجع لك حقك بقرار التمكين. ما تخليش حد يخوفك بكلمة اخرجي من الشقة، افهمي حقك واحمي نفسك بالقانون. وفي النهاية لو مهتم بالقانون تابعني.